مساء الخير أحبائي الأعزائي. إن كنت أول مرة تشاهد قناة الملكة والأمير، الملكة والأمير بتهنئ كل إخواتنا المسلمين بعيد الأضحى المبارك بالنسبة لهم. طبعا كل الشكر وكل الحب وكل التقدير لدولتنا الكريمة اللي بتحاول دايما تحافظ على المواطنة وعدم وجود الفتنة الطائفية، بالرغم من وجود أشخاص قد يكون مجهولون وأشخاص يعبثون بهذه الدولة ويريدون أن تكون منها سخرة أو عزبة، وأنتم تعلمون من هم هؤلاء الأشخاص. سحر الجعارة كنيسة آيا صوفيا ليست قبلة للحج. الإخوان يعبثون بالشعائر المقدسة فاحذروهم. آيا صوفيا كنيسة مختصرة. قالت الكاتبة الصحفية سحر الجعارة كنيسة آيا صوفيا ليست قبلة للحج، وتحويلها إلى مسجد هو رمز للغاشية وللفاشية الدينية، وهي لابد أن تكون أمر حضاري. وأضافت على الفيسبوك التلبية لا تجوز إلا للكعبة المشرفة، وما حدث هو اختراع صنم جديد وهدم لقبلة المسلمين كما وردت في القرآن الكريم: ومن حيث خرجت فويل وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة. عفوة إن كنت لم أستطيع أقرأ الآيات القرآنية لأنني شخص غير مسلم. واختتمت الإخوان يعبثون بالشعائر المقدسة فاحذروهم. آيا صوفيا كنيسة مختصرة، وحيث أثارت الناشطة اليمنية المنتمية إلى جماعة الإخوان الإرهابية توكا الكرمان غضب الكثير من المسيحيين والمسلمين في العالم بنشرها مقطع فيديو عبر صفحتها الرسمية على الفيسبوك، وحمل عنوانه إلى آيا صوفيا لبيك اللهم لبيك، جمعتكم مباركة وعيدكم سعيد. وظهر الكرمان في الفيديو برفقة أسرتها من داخل سيارة متجهة إلى آيا صوفيا بتركيا، وهي القدرائية التي حولها النظام التركي بقيادة رجب طيب أردوغان أو تقول إردوغان إلى مسجد، ما أثار غضب المسيحيين في كافة البلدان. وراح تردد كرمان تلبية الحج قائلا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لتستفز المسلمين أيضا بترويجها للحج في تركيا. الحج في السعودية يا أستاذة تركمان. سامع عسكر عن فتوى الأزهر بأن خروج المرأة دون حجاب محظور في العيد. السلطة الدينية تهدد متانية الدولة. علق الكاتب والباحث سامح عسكر على فتوى الأزهر بأن خروج المرأة دون حجاب محظور في العيد، حسبما جاء في بيان مركز الأزهر العالمي للفتوى الإلكترونية. وكتب عسكر عبر حسابه على تويتر بيان الأزهر الأخير عن محظورات العيد وفتاويه ضد النساء يثبت أن هناك سلطة دينية في مصر تهدد مدنية الدولة، ولكن كل الدولة لها الحب والتقدير والشكر في كل ما تفعله. كمان أيضا من ضمن أخبارنا الجميلة أحمد علام مسلم وجاره المسيحي يتبادلان الأطعمة في العيد، وكاد يقضي على تلك المودة بينهم فتوى من شيخ سلفي. بداية الانهيار كانت من ده مسيحي ما تلعبش معاه. قال الكاتب أحمد علام في منشورة عبر حسابه الشخصي على الفيسبوك على صفحته دار الإفتاء: قرأت سؤالا لشخص محترم حول عيد الأضحى يقول: كنت معتاد أنا وجاري المسيحي أن نتبادل في الأعياد وهدايا غالبيتها أطعمة، حتى سمعت شيخا يقول إن المالكية والشافعية قد كرهوا أن يتم ذلك خصوصا في عيد الأضحى، فلا يجوز لي أن أهدي صديقي وجاري من لحوم الأضحية، فما حكم ذلك وما حكم ما أهديت له سابقا إن كان ذلك حراما؟
وهنا ومع حسن إجابة دار الإفتاء بإباحتها ذلك للسائل، وكان لابد أن نتوقف عند ذلك الرجل المحترم الذي كان يفعل ذلك كقيمة إنسانية هو وجاره، كخير بفطرتهم وطبيعتهم الإنسانية من أداء حسن الجيرة، لكن ما كاد يقضي عن تلك المودة بينهم هي فتوى من شيخ سلفي. ولعل الجميع يذكر أن بداية الانهيار كانت من ده مسيحي ما تلعبش معاه، دي مش محجبة أخلاقها وحشة. وتذكرت حديث الرئيس الأول أمس عن كثرة برامج الطبخ في قضيتنا، وقال إنه من الأجدى تقديم برامج وعي، ورغم أن كثرتها يعبر عن فراغا فعلا، إنما لو تم استبدالها ببرامج وعي لن تؤثر فعلا. فهناك عشرات البرامج الدينية اليومية على كل قنواتنا تتناوب على العقل الجماعي، فبمجرد انتهاء برنامج هذه القناة يبدأ البرنامج الآخر في القناة الأخرى. وإن كانت برامج الطبخ تصيب بعك في المعدة، فتلك البرامج الدينية تصيب عكا في العقل الجمعي، وتعود أن يسأل في بديهيات إنسانية وتسبب له خللا كبيرا جدا في العقل. وفي حين يصرح خالد الجندي أن ديننا ليس فيه رجال دين لأنه بلا كهنوت، لكن نحن حتى دخول الحمام جعلنا له فتوى. ثم والأخطر ما فائدة رجل دين في مجتمعنا لكل 15 مواطن، فيما لدينا معلم واحد فقط لكل 35 طالب، وطبيب واحد لكل 800 مواطن. فمثلا متصل في أحد برامج الفتوى في قناة النهار تقريبا سأل الشيخ عن حكم الأكل بالمعلقة، فانتظرت من الشيخ أن ينهره ويقول له كن عاقلا، لكني وجدت الشيخ يقول له ذكر الإمام فلان ابن فلان أن الأكل بالمعالق المعدنية جائز، ولا أظن أن في عصر هذا الإمام كان هناك معالق معدنية من الأصل. كما يوجد لدينا 200,000 مسجد وحوالي 42,000 مدرسة فقط، ولست أضيق على دور العبادة، ولكن الأصح أن يعبد الله فردا عاقلا مثقفا صحيحا جسمانيا ونفسيا، فيكون نواة مجتمع سوي لا مواطن جاهل معتل، فيكون الناتج مجتمع درويش مختل نفسيا وفكريا وذوقيا وأخلاقيا، يتأرجح بين التغيب والتطرف ويجمع المتناقضات فيدعى الحداثة وهو غارق في الجمود. يذهب المواطن فيه للوضوء 5 مرات يوميا، لكن شوارعه تتكدس بالقمامة، وبينما يعاني الفقر والجهل ينجب 4 أطفال و5 أطفال وبل أكثر. إن مجتمعنا في أشد الحاجة لمدارس وجامعات ومناهج للتعليم تصحح معايير الأخلاق وقيم الحوار وثقافة النقد والفكر والاحترام واحترام الخصوصية واحترام المرأة والمختلف، وفهم أهمية التنوع جدا حتى لا نظل مجتمع المتدينين جدا وفي نفس الوقت الفاسدين جدا والطائفيين والمتعصبين جدا والمتفوقين جدا والمتقوقعين على ذاتنا جدا جدا. فيا سيدي الرئيس، إن الأخطر من برامج الطبخ هي عشرات برامج الفتاوي التي أصابتنا بشلل إدراكي، فماذا لو برامج الطبخ وبرامج الفتوى تحولت لبرامج وعي؟ هذا كلام جميل وهذا كلام واعي من شخص واعي، ولكن هناك من إخوتنا المسلمين المتفتحين الوسطيين الذين أعطاهم عقلا وإيمانا، ونشكر الله ونكرر ونقول لهم كل عام وأنتم بخير، وعيد سعيد عليكم وعلى كل الأسرة المصرية جميعا مسلمين ومسيحيين، وأعاد الله علينا باليمن والخير والبركات، وسلام الرب يكون معكم آمين. لا تنسوا اشتراككم في القناة، قناة الملكة والأمير. شكرا لكم أحبائي وأعزائي.